مصطفیٰ مرحبا مرحبا احمد مجتبی مرحبا مرحبا احمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا احمد مجتبی مرحبا مرحبا احمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا احمد مجتبی مرحبا مرحبا یا حبیب خدا مرحبا مرحبا احمد مجتبی مرحبا مرحبا یا حبیب خدا مرحبا مرحبا احمد مجتبی مرحبا مرحبا احمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا احمد مجتبی مرحبا مرحبا احمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا احمد مجتبی مرحبا مرحبا شفیع الورا مرحبا مرحبا یا شفیع الورا مرحبا مرحبا یا شفیع الورا مرحبا مرحبا اے میرے پیشوا مرحبا مرحبا احمد مجتبی مرحبا مرحبا احمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا احمد مجتبی مرحبا یا شفیع الورا مرحبا مرحبا شفیع الورا مرحبا مرحبا یا شفیع الورا مرحبا مرحبا خاتم الانبیاء مرحبا مرحبا خاتم الانبیاء مرحبا مرحبا خاتم الانبیاء مرحبا مرحبا احمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا احمد مجتبی مرحبا یا رسول خدا مرحبا مرحبا جان تم پر فدا مرحبا مرحبا آئے شمس طوحا مرحبا مرحبا شاہ بدر دوجا مرحبا مرحبا آئے نور الہدی مرحبا مرحبا شاہ خیر الورا مرحبا مرحبا احمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا احمد مجتبی مرحبا آئے مشکل کشا مرحبا مرحبا میرے حاجت روا مرحبا مرحبا رہ کرو رہنما مرحبا مرحبا شاہ ہر دو سرا مرحبا مرحبا رحمت کبریا مرحبا مرحبا سید الانبیاء
مرحبا راحت آمینہ مرحبا مرحبا والد فاطمہ مرحبا مرحبا آئے صدر الاولی مرحبا مرحبا سب لگاؤ صدا مرحبا مرحبا آمینہ کے یہاں شاہ کون آتا آئے گل پڑ گیا مرحبا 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 مرحبا